Okay, welcome back, my dear followers, my dear viewers. Today, إن شاء الله موعدنا مع lesson 1, unit 5 ومنهج weekend 6 لطلاب الصف السادس الابتدائي، ودرس اليوم جميل جدا ولطلاب التأسيس أكثر من رائع، لأننا هنتعرف فيه على معلومات جديدة وإزاي أسأل المكان هذا كيف أوصل له، او كيف يعني بسال على مكان، وازاي اوجه اللي بيسال على المكان. لذلك يعني درس اليوم غايه في الاهميه، ومطلوب حفظه وممارسته واستخدامه في اللغه. اوكي طيب، يلا let's get started. جميل. اول شيء يا شباب، ايش جايب عندي هنا؟ جايب لي الاماكن اللي موجوده في المدينه. ايش الاماكن الموجوده عندي في المدينه؟ يعني ممكن اجد عندي train station. اول شيء train station. train station معناها ايه يا اولاد؟ train station يعني محطة قطار. محطة قطار. طيب محطة قطار. محطة قطار. train station. يبقى واحد مثلا في المدينة وعاوز يسأل وين يا ترى محطة القطار، فبقول له يطلع كذا واتجه إلى كذا. طيب هذه اسمها ايه يا شباب؟ سوبر ماركت. سوبر ماركت يعني سوبر ماركت، معروفة. الاسم هو سوبر ماركت، سوبر ماركت بس يعني كبير شوي. convenience store يعني البقالة. بقالة يعني سوبر ماركت يعني ايه؟ أكبر من الكونفينينس. convenience store. بس ستوب يعني موقف الباص. موقف الايه؟ الباص. ستوب يعني هو بيوقف في ايه يا اولاد؟ موقف الباص. باص يعني باص. بوست اوفيس يعني مكتب البريد. مكتب البريد. مكتب البريد. ممتاز. طيب زي ما قلنا هنا، يبقى دول هم الاماكن اللي انا هبدا اسال عليهم. اوكي، اللي هم عندي ترين ستيشن، elementary school المدرسه الابتدائيه. المدرسه الابتدائيه اللي في المدرسه، كيف اصل اليها؟ مدرسه elementary يعني مدرسه الابتدائيه. الابتدائيه elementary يعني تأسيسية أو الابتدائية هكذا. ابتدائي. طيب عاوز أعرف إزاي أسأل وين محطة القطار يا أخي؟ وين المدرسة الابتدائية؟ وين السوبر ماركت؟ وين اللي بقالة؟ كيف أقولها بالإنجليش يا ولد؟ بقول لي سهلة جدا، يعني سهلة جدا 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 جدا. طيب إيش سهولتها؟ إيش سهولتها؟ بتقول أنت أنت فقط بتجيب بس إيش؟ بتجيب excuse me where is. يبقى بجيب ايه يا شباب؟ excuse me، شايفينها ايه؟ خط جميل. excuse me where is. يبقى بسأل واحد في الشارع كده excuse me where's train station، يعني وين محطة القطار؟ أو excuse me where is supermarket. طيب excuse me where is the elementary school، المدرسة التأسيسية أو الابتدائية. excuse me where is convenience store، البقالة. excuse me where is bus stop. excuse me where is post office. وأنا بسأل إيه يا أولاد؟ وبجيب هنا المكان، وشكله جميل خالص ورائع جدا جدا جدا. طيب
يبقى بسال ايه اي حاجه بقى excuse me where is ونجيب بقى ايه اسم المكان اللي انا عاوز بسال عليه. طيب واحد تاني طب هيبدا بقى يقول لي ايه بيسال سؤال تاني is it far is it far is it far هل هي بعيده؟ كلمه is it far far مش معناها far يا شباب far يعني بعيد is it far far f a r يعني بعيد. is it far from here هل بعيده من هنا؟ قولوا yes it's far from here بعيده من هنا. is it far from here طيب وممكن تاني برضه يعني هل هي بعيده؟ is it far معناها هل هي بعيده. هل هي بعيده من هنا؟ قالوا والله يس للاسف انها بعيده yes it is او no it isn't مو بعيده. طب عاوز اقول له كم طول المده اللي تاخذها؟ كلمه كم طول المده دي مهمه جدا يعني how long how long الله جميله. how long does it take فاكرين does مضارع البسيط عشان خاطر it بتاخد اس و does it ما ينفعش نقول do it. how long does it take تاخد ليش قديش. how does it take تاخد قديش من هنا تاخد قد ايه وقت مثلا هل 15 minutes ولا 20 minutes 20 دقيقة ولا ايش بالظبط. how long does it take يبقى انا كل اللي هحفظهم حفظ ثلاث اسئلة. اول الاسئلة هذه اللي هو ايش يا شباب ازاي ممكن تقول لي فين المكان excuse me where is train station excuse me where is supermarket excuse me where is the elementary school excuse me where is post office excuse me where is bus stop excuse me where is convenience store. وهذا يا ولاد اهم سؤال فيه. طيب لو انا حبيت استرسل في الحديث فبيرد علي مثلا هذا الرجال اللي انا بساله بسترسل معاه في الحديث. طبعا بقول له is it far from here is it far from here يعني هي بعيده من هنا is it far is it far from here. طيب ولو قال لك yes او no تقول له انت how long does it take تاخد قديش how long does it take how long كم طول المسافه اذا how long does it take how long does it take. طيب كويس كده جميله خالص ممتاز. طيب احنا هنتعلم هنا تاني بقى ايش يا اولاد جميله جميله جدا هنتعلم الردود بقى ازاي ترد. والله واحد يقول لك في حد يقول لك مثلا ايه is it far from here والله اخي ما اكذب عليك it's far from here والله بعيده لازم يبغى لك سياره او يبغى لك يعني ايه ايوه سياره تروح بها تروح بها. او لو هي مثلا كانت قريبه جدا اقول له it's near here يبقى near معناها ايه يا اولاد قريبه قريبه near يعني قريب والله ما تحتاج دقيقتين مشي على رجولك توصل لها. it's near يعني قريبه. طيب واحد يقول لك مثلا ايه how long does it take تاخد قديش هذه؟ قل له والله it's about a 5 minutes walk 5 دقائق مشي. it's about a 5 minutes walk او مثلا نقول it's about a 10 minutes walk يعني تاخد 5 دقائق مشي على رجولك او تاخد 10 دقائق مشي. او ممكن اقول له مثلا it's about 1 hour يعني ساعه walk لو انت تمشي امشي. طيب رد ثاني او it's only a few minutes it's only a few minutes والله دقائق قليله تبقى فيها few minutes يعني دقائق قليله. كلمه few دي يا اولاد معناها ايه قليل دقائق قليله وتبقى هناك دقائق قليله وتبقى هناك. او it's right over there والله هناك it's right over there it's right over there. اقول له مثلا ايه it's just around the corner والله في الكورنر كورنر يعني في ركن الزاويه هذا it's just around the corner في الكورنر يعني الركن اللي هناك هذا.
it's just around the corner. والله في الكورنر. يا أولاد ولا صعبة؟ يبقى هذه كلها معلومات أنا بستخدمها للرد على يعني السؤال. يعني إذا حد بيسألني لازم أجاوبه. طبعا الأستاذ ليش أجاوب الناس؟ الله يا أولاد، هذا دل الإنسان على طريقه، هذا لها أجر عند الله عظيم. هذه صدقة، يعني تاخذ بها أجر صدقة، يعني كأنك تصدقت بمبلغ من المال، ثوابها عظيم إنك تدل واحد. تقول والله ما أعرف ما أبغى، لا يا أخي أنت قول له ودله لو أنت عندك المعلومة. بس في حاجة يا أولاد، ما ينفع تقول له أنت ما تعرف، لا تضله. لو أنت ما تعرف خلاص أوكي أنا سوري أنا ما أعرفش. لكن لو واحد بيسألك أنت كيف أروح لكذا، جاوبها يا أخي لو تعرف، جاوبها، هذه لك بها أجر عند الله عز وجل. طيب يلا خلينا نسمع الصوت. Here. First, let's practice the words. Train station, supermarket, elementary school, post office, bus stop, convenience store. هنا دربنا على الكلام ده. Now, let's practice some sentences. جمل. Excuse me, where's the post office? Where's the train station? Where's the convenience store? Where's the supermarket? Where's the elementary school? وين المدرسة؟ Where's the bus stop? وين الموقف؟ Is it far? بعيدة؟ How long does it take? كم تأخذ؟ Now, let's practice some answers. الإجابات بقى. It's far from here. بعيدة من هنا. It's near here. قريبة هنا. It's about a 5-minute walk. 5 دقائق مشي. It's only a few minutes. دقائق قليلة. It's right over there. هنا. It's just around the corner. والله خذ الكورنر وتبقى أنت فيها. أوكي؟ طيب. في بقى تكملة للدرس، ما أبغى الفيديو بس يطول. لكن مهم جدا طبعا، لازم نكمل الدرس. هنا بيعمل بقى الحوار يا أولاد، الحوار تمام؟ زي ما انتم شايفين الحوار. يعني هنا بقول excuse me where the post office. وفين مكتب البريد؟ أنا أبغى مكتب البريد. أوكي؟ أنا أبغى مكتب البريد. طيب جميل جدا. فبتقول له إيش بتقول هنا؟ إيش بتقول؟ أو go straight and you find it on your left. go straight يعني معناها امشي مستقيم، يبقى go straight امشي سيده، يعني زي ما بنقول احنا، بس straight معناها امشي مستقيم، هتلاقيه في وجهك على طول. straight. ايش بتقول له go straight and you will find it on your left. هتلاقيه على يسارك. left يعني معناها يا ولد يسار، هتلاقيه امشي مستقيم هتلاقيه على يسارك. بس احنا دايما بنبدا ب excuse me where the bus office. yes go straight and you will find it on your left. امشي مستقيم هتلاقيه موجود كده على على يسارك. فاللي بيسال بيقول له is it far from here? is it far؟ بعيده من هنا؟ فردت عليه oh it's near. والله قريبه. يقول لك go straight and you'll find it on your left. اطلع على طول كده تيجي يمشي مستقيمه وهتلاقيها على يسارك. فقول is it far from here؟ بعيده من هنا؟ فقلت لها لا it's near، والله قريبه. thank you you're welcome. تمام؟ فهنا استخدمنا يا اولاد go straight. طيب يقول لي واحد استاذ ما ينفع نستخدم غير go straight؟ لا ينفع. في عندي هنا keep walking يعني استمر في المشي. keep walking يعني معناها يا اولاد استمر في المشي، مش كده على طول، استمر في المشي. يبقى مش شرط اجيب كلمه يا اولاد go straight، ممكن اجيب keep walking. ممكن ايضا اقول turn right. ايه معنى turn right؟ turn right يعني اتجه يمين. turn
اليوتيرن طبعا كلنا عارفين اليوتيرن. تيرن يعني يتجه يمين at the next signal. مثل next signal العلامة الثانية. تمام؟ أو turn left at the next أو second corner. اتجه يسار على الزاوية الثانية. ممكن بقى الاقي اجابات it's on your right على يمينك، it's on your left على يسارك، it's in front of you. in front of يعني معناها امامك، امام، معلش هنا مفردات جديده شويه. it's behind you والله خلفك. it's opposite the bus stop في مقابل محطه موقف الباص. it's next to the school الله بجوار المدرسه وهكذا. يبقى كلها هذه يا شباب كلمات بستخدمها للتعبير عن الاتجاهات. طبعا ترجمنا اغلبها، الطلاب بيتابعوا معي يا ريت نترجمها ونبدا نحفظها. صحيح كثيره شويه بس معلش بقى احنا محتاجين عشان خاطر ايه، لو انا سافرت بره وحبيت اسال على مكان وواحد جاوبني او رد عليا، تمام، اعرف افهم هو ايش بيقول، دي اولا. ثانيا لو انا موجود بقى واحد سالني بيسالني ارد عليه ازاي؟ لازم ارد عليه طبعا عشان اخذ اجر وصواب، اجري صدقه من الله عز وجل. Thank you for listening today. معلش طولنا نهدى في الفيديو. شكرا لكم ونشوفكم في الحلقه القادمه ان شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك.